السلام عليكم. مرحبا بكم في لاشين ديالكم يوتيوب. اليوم ان شاء الله نحاول نشوفوا ان توتوريال على سكون ابيل لي كيس في الداتا انتجراتور ديال بيزنس اوبجيكت. باش نبين لكم ديجا لوتيليتي ديال لي كيز راه سي اكزاكتومون اللي ديجا خدم في ان لونغاج دو بروغراماسيون او بيان خدم في لونغاج اس كيو ال. راه ديجا راه سي لو ميم برينسيپ. كنخدمو بكيس ملي تيكونو عندنا بليزيور كونديسيون. نورمالمون راه ديجا اف راه سي بريسك راه سي لو ميم تجوي لو ميم رول دو كيس، مي نورمالمون ملي تيكونو عندنا بزاف ديال لي كا ديك الساعة تنباسكوليو فيغ سكون ابيل لي كيس. دونك كيس كان لوتيليتي ديالها ملي كيكونو عندنا بليزيور كا، ديك الساعة كتبان لوتيليتي ديالها. دونك هنا باش بلا ما نعطلكم، دونك هنا غنحاولو نخدمو ان كا براتيك ديال l'utilisation ونبينو l'utilité ديال ce qu'on appelle les keys. هنا غنخدمو نديرو ان نوفو بروجي، نسميو نورمالمون نخدمو في لوكا ديالنا غنخدمو حنا لي كونتري او بيان لي بي. دونك عندنا ان فيشي فيه نورمالمون لي كليون ديال في فيه لي كليون نورمالمون وشاك فيه لي كليون كاملين مجموعين ديال لي ريجيون كاملين ديال لي بي كاملين. دونك حنا اون فو ديستينغي هاد لي بي. نورمالمون شاك بي غنحطوهم نورمالمون لو ريزولتا ديالهم في ان فيشي، في ان فيشي سيباري. دونك لا بروميير دي شوز حنا كريينا لو بروجي ديالنا فوالا وهذا. ثاني حاجه غنكريو لو جوب، غنسميو باغ اكزومبل جوب كيز كونتري باغ اكزومبل. داخل لو جوب ديالنا غنكريو سكون ابيل لو داتا فلو. غنجيو هنايا غندير عليه ان سامبل كليك وهو كتحطو هنايا. دونك غنديرو دي اف كيس فوالا كونتري. فوالا اون فوا كيتحط عندنا لو دي اف، اول حاجه غنديرو نورمالمون عندنا فوالا عندنا ان فيشي بلا. كاين ان فيشي بلا، ملي كنسميو ان فيشي بلا اوتوماتيكمون راه سي ان فيشي تي اكس تي ou bien سي ان فيشي سي اس في، و تيكون نورمالمون ان سيباراتور بين لي فالور ديال لي كولون. تيكون نورمالمون ان سيباراتور نورمالمون الجيزاتور هو اللي كيحدو، سواء كيكون فيرغول او لا تابولاسيون او لا اوتر شوز. فوالا هنا نورمالمون ناخدو ان فيشي، غنكريو نورمالمون واحد جديد ونديرو نيو. فوالا غنسميو حنا الفلات فايل ديالنا، نسميو باغ اكزومبل كوستيومر. فوالا كوستيومرز باغ اكزومبل نسميو هنايا كيز باغ اكزومبل كونتري، باش نبقاو ديما في لو ميم كونتكست. دونك هنايا غنجيو ناخدو الفيشي ديالنا نقلبو عليه. نورمالمون راه كاين هنا في لو بيرو، ناخدو اوتوماتيكمون الفيشي وهنا في لو بيرو. فوالا كاين تكست، هنا نديرو كاع لي اكستنسيون باش يطلع لنا نورمالمون حيت هو ال اس في سي اس في. دونك هنايا غنكري نورمالمون بحال غنحيدو لا شي ملي كاين وغيبقى كافي. فوالا كاين. دونك هنا تتبان لكم الفيشي بلي راه نورمالمون كامل جمعهم في اون سول كولون. نورمالمون سكي ني با نورمالمون لوبجيكتيف ديالنا. دونك هنا غنجيو ديليميتور. هنا نورمالمون حيت هو ديجا تيخدم كاما سيدير لا فيرغول، حنا نو ما عندناش لا فيرغول، عندنا اوتر شوز، عندنا نورمالمون بوان فيرغول. فوالا غنجيو هنا غنحدو نديرو ليه هاد ديليميتور هذا. فوالا اوتوماتيكمون كي ريورغانيزي لي كولون كيبينهم دو مانيير نورمالمون بروبر. فوالا ابخي نورمالمون غنجيو هنايا بقاتنا نورمالمون الا كتلاحظوا هنا لا بروميير، نورمالمون لا بروميير لين سي دي كولون، سي دي زونتيت دي كولون. فوالا كنجي هنايا نورمالمون الهيدرز نديرو فوالا نديرو سكيب غير هيدر. فوالا نديرو ليه يس
automatiquement il va comme voilà comme quoi il interprète كاع les colonnes. Donc chaque colonne normalement il a un type ou une taille normalement raisonnable. Voilà. Donc après on a un save and close. Voilà le fichier ديالنا source وهذا normalement هو اللي غادي نتبازاو عليه. فوالا وهذا دونك إلا حلينا ديجا نورمالمون غيبان لكم فوالا لي كونتري فينالمون لي فوالا كاين يوزا وكاين نورمالمون كندا وهادشي لي كاين. دونك هنا غنحطوه فوالا. ابخي اش غنديرو غنجيو هنايا غنهزو لي فيشي ديالنا السيبل فوالا غنحطوه هو نورمالمون غيكون هو لا سورس ديالنا فوالا. دونك ديجا حطيناه غنجيو هنايا غناخدو لا ترانسفورماسيون ديالنا نورمالمون ديال اللي كتهمنا هي الكيس اللي غنخدمو عليها فوالا. دونك غندير اوتوماتيكمون واحد نورمالمون ان ليان اي ابخي في كيس نورمالمون هنا اون سبيسيفي كاع لي كيس عندنا اللي كان اللي عندنا. دونك لو بروميير كا عندنا نورمالمون عندنا دو كا عندنا كاست نسميوه باغ اكزومبل نسميوه كاست يوزر فوالا. وهنا باش نحدو نورمالمون غنجيو للكونتري غنجليسيو ونحطو هنا كنجرى نورمالمون جليس دون لا فالور ايكال يوزر. ابخي غنزيدو الثانية اللي هي نورمالمون كاست c'est-à-dire les كاستمر ديال كندا. وغنجيو هنا لا ميم شوز غنجليسيو لا كونتري سير بيي ايكالا كندا فوالا. هذا هو نورمالمون لوبجيكتيف ديالنا. دونك بقالنا دونك ديجا حنا نورمالمون لو ديفا هكا علاش نورمالمون نقدروا نخليوها وبيان نقدروا نحيدو واحد نورمالمون طوك حنا في الفيشي ديالنا عندنا كو دو بيي. دونك ديجا هنا راه نورمالمون كاين لي كا كاملين سينو الى عندنا دوطخ كا بيان اوتر فالور كو كندا و يوزا. دونك هنا كناخدو نورمالمون كنخدمو ديفولت باش يعطينا دوطخ انفورماسيون من غير هاد لي دو كا اللي حنا نورمالمون سبيسيفينا. فوالا ابخي نورمالمون باش ابخي كنجيو نرجعو دابا ليسباس دو طرافاي ديالنا. غيبقى عندنا نورمالمون لو ريزولتا فينال اللي هو غيكون بيان سور ان فيشي نورمالمون ان فيشي بلا نو فيشي. نقدرو نخليوه هكايا نورمالمون ما سبيسيفيوش نديرو فوالا سيف نسميوه باغ اكزومبل flat file normalement résultat par exemple. Voilà automatiquement حنا عندنا نورمالمون فوالا هو الفيشي ديالنا حنا هنايا غنجليسيو ميك تارجيت نورمالمون هو فين غنحطو لو ريزولتا فينال ديال كندا ديال نورمال نحطو فيه واحد من لي دو نحطو فيه باغ اكزومبل ديال يوزر نسميو باغ اكزومبل كاست يوزر باغ اكزومبل. نورمالمون حتى نساو ليكستونسيون سي ان فيشيي تكست و بيان نقدرو نديرو نورمالمون سي اس في ما سا باس هو دوز. دونك حنا في لوكا ديالنا حنا نخليوها تي اكس تي. ابخي هنايا غنجيو غنرجعو ليسباس دو طرافاي ديالنا غناخدو لو فيشي عاوتاني غنهزو غنحطوه فوالا نجلسو باش نحطو فيه لو كا لو دوزيام كا ميك تارجيت فوالا. هنا غنسميوه باغ اكزومبل نسميوه كندا نسميوه كاست كندا. دونك هنا متنساوش
نورمالمون حنا نحطوهم نورمالمون نحطوهم في البيرو باش بلا ما هذا هذا حطيناه في البيرو. بقى لنا لوطخ حتى هو نحطوه في البيرو حيت مسبيسيفيناش نورمالمون لو ريبرتوار فين غادي يكون لومبلاسمون ديالو. غندخلو ليه نورمالمون غنحلوه وغنشونجيو هنا نورمالمون في الدايريكتوري ديالو. بون دونك هنا حطيناه. غنرجعو نورمالمون ليسباس دو طرافاي. دونك بقالنا غير ناخدو لو ريزولتا ناخدو نورمالمون هنا نحطو باش نولي فوالا ها لو ريزولتا. اوتوماتيكمون هنا il détecte كوم راه كاينين لي دو كا. دونك هنا غنحطو فيه لو كا ديال يوزر. هنا يبقى لنا لو كا لو دوزيام كا اللي هو ديال كندا. فوالا سي بون نورمالمون سالينا. بقى لنا نورمالمون ليطاب الاخرى هي ديال لا جينيراسيون باش نشوفو لو ريزولتا فينال. فوالا نورمالمون راه عطانا كومبارا إليس إكسفال. فوالا فوالا هما لي فيشي نورمالمون تكرياو. غنشوفو نورمالمون نقدرو سميت كاين كاست. باش غنشوفو واش حطيناهم نورمالمون في لي بون شومان. غنفيريفيو نديرو اون بتيت فيريفيكاسيون. فوالا غنجيو هنايا نشوفو ديال كندا نورمالمون حطيناه. فوالا نشوفو فين حطيناه اكزاكتومون. فوالا نورمالمون حطيناه في البيرو مي نورمالمون خصنا نسينا معطيناش ليكستونسيون بلان تيكست. فوالا دونك هذا سي لي بون. دونك غنعاود نجينيريو هنا نديرو اون بتيت جينيراسيون باش نشوفو لو ريزولتا فينال. فوالا سي بون. هنا نورمالمون تيعطينا فوالا تيعطينا ديال كندا نورمالمون راه كاين 12 رو ستادير 12 لين. بار كونطر لو فيشي ديال يوزر فوالا كاينه 95. فوالا دونك هادو هما نورمالمون نورمالمون ديجا لوبيراسيون دازت مزيان. لي فيشي عمرو. دونك باش نديرو ان بتي تيست هنا نقلبو هنا فوالا كندا. إلا شفتو هنايا فوالا جابلنا كو لي كليون لي كاينين في كندا. بار كونطر هنايا لو فيشي ديال يوزر فوالا كلهم جابو لنا ديال يوزر. فوالا لاحظتو هنا. دونك هنا وصلنا لافان ديال التوتوريال. اللي عجبو التوتوريال يدير جيم ويتابونا عندي في لاشين. اللي ما عجبوش وعندو دوطخ بروبوزيسيون عندو دي